السلام عليكم ومرحبا بكم واهلا وسهلا بكم. اليوم جبت لكم فيديو جديد، غنشارك معكم موديلات صيفية، كنتمنى انهم يعجبوكم. ودائما تنقول لكم ما تنساونيش من les likes ديالكم ومن ال partage. بزاف المشاهدين والمتتبعين ديالي كيتفرجوا في الفيديو كينساو ال like. من حدك كتفرجي في الفيديو ديري واحد ال like و partager، الله يجازيك بخير. غنبدا معكم الفيديو. كنتمنى هاد الموديلات اللي غنقدم لكم اليوم يعجبوكم، موديلات صيفية وبنفس الوقت زوينة، وصراحة طلعوا رائعين. نتوما البنات كما كتشوفوا هذه جليليبه، هذا توب لولا، توب صيفي ومبرد. هنايا درت les fronces لتحت، يعني بنفس الوقت هي كسوه وبنفس الوقت جلابه رومية. عطات واحد décoration غزال تبارك الله. هنايا درت الكمام، هنايا راه مغلفين، يعني مغلفين حتى لهنا، عطا واحد ديكور زوين، واحد الجمالية اللبسه. وهنايا القب راه درتو مغلف حتى هو، والصديفات درتهم في هاد اللوين ديال القب والكميمات. شي حاجة صيفية غزاله. اللي عجبها شي موديل ولا بغات شي موديل اتصل بيا، نقدر نوجدها ليها، وإلا كانت شي بياسه موجودة تقدر تجي قدا نصيفطها ليها. غنخلي لكم رقم الهاتف على الشاشة، ومرحبا بالجميع. وهذه عباية حتى هي درت ليها صديفات مغلفين بنفس الثوب، درت ليها لاستيك في الكميمات. ها évasé، وحتى هي درت ليها التبطين ديالها، جات كلها مبطنه لان الثوب شوية كيبين، درت ليه التبطين. بالصحة والراحة لمولاتها. كنقول لها البياسه ديالك هي واجدة تدوزي ليها. ها évasé. وهذه حتى هي جلابه رومية طلعت غزاله تبارك الله، بالصحة والراحة لمولاتها. كنقول لها حتى هي راه البياسه ديالك راها وجدات. درت لها هاد السبولات اللي منبتين بالعقيق. كيجيو غزالين في جليلبات بحال هكا روميين. حتى هي درتها لها على شكل كسيوه، فيها les fronces لتحت وفيها les fronces حتى في الكميمات. البنات درت لها هاد الشوشه هادي، وهذه كسيوه عادية ولا بيجامه ولا قنيديره، كل واحد شنو تيسميها. راجت évasée من التحت. درتها simple، كميمات حتى هما simple. باقا ما مصلوحاش، يلا عاد خيطتها. هذه عباية كما كتشوفوا، درتها بالصديفات هابطة حتى لتحت. هنايا درت ليها باندا الكميمات. البنات راه درتها بالسلسلة هنايا، بالسلسلة مدفونة. وبالصحه والراحة المولاته. كنقول لها راه البياسه ديالك وجدات. البنات كيكونوا بزاف ديال الموديلات ما كنشاركهمش معكم لان ما كيكونش الوقت. هذا البنات قفطان جوهره بالطرز الرباطي ومنبت بالعقيق، تبارك الله طلع غزال، فيه التشنيف من التحت، فتيحات في الجناب. نتوما البنات الطرزه، الطرز راه بالماكينه ماشي بالكمبيوتر، حيت الطرز بالماكينة كيجي زوين. هنايا البنات شوفوا الكميمات حتى هما مطروزين، طريزه رقيقه وغزاله، بالصحة والراحة لمولاتها. نتوما البنات طلع غزال تبارك الله، تشنيف في ال col وفي الصدر، حتى بالرانده كيجي زوين، يعني بحال هكا يكون مطروز بالرباطي ودار ليه هنايا الرانده الوسط كيطلع غزال، رانده ولا كروشي، وحتى هكا جا زوين. السيدة مولاتو ما بغاتش فيه لا رانده لا حتى شي حاجة، بغات فيه غير طرز رباطي. كنقول لها بالصحة والراحة، البياسه ديالك هي راها وجدات. هذا البنات اللون الاحمر دي جليليبه بالعقيق، رانده بالعقيق رقيقه، تبارك الله طلعت غزاله. كنت بغيت نشارك معكم الخدمة ديالها ولكن ما كانش الوقت كيفاش غادي نصور. تما البنات الطريز ديالها باش جا راه مباشرة كتبان خطيرة، ماشي بحال التصوير، راه حتى اللون ما بانش، اللون ديالها في التصوير ما بانش كما هو يعني طبيعي، اللون ديالها شوية مغلوق، الاحمر ديالو مايل شوية للكرونه، طلعت غزاله. نتوما البنات الخدمة ديالها نقرب لكم اكثر باش تشوفوا الخدمة ديالها، خدمة حلوة ورقيقه وصيفيه ديال هذا الصيف هذا. وهنايا ملاقيه بالرانده رقيقه. نتوما البنات راه بحال جا اللون ديالها تقريبا، كيجي اللون ديالها وكيمشي. هي كما قلت لكم مخدومة بالرانده رقيقه ملاقيه. وهنايا طريس بحال اللي كاين في القب، نتوما البنات كيفاش كيجي غزال. وهذه الشوشه ديالها، كنتمنى من الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وشكرا على حسن المتابعة. الى اللقاء ان شاء الله.